في اللهجة الجزائرية كلمة لبز وتعني تقريبا الخلط، فنقولها مثلا لشخص يخلط في الكلام أو يقوم بعمل غير متقن، فنخاطبه بعبارة واش راك تلبز علينا. وقد يقول أحدنا لأحد يخاصمه روح لنا لبزك، أي اذهب وإلا غيرت ملامح وجهك ضربا. والكلمة من اللغة العربية الفصيحة، نقول لبز الشيء أي وطئه في قدمه، وأيضا لبز فلانا أي ضربه ضربا شديدا. اللهجة الجزائرية مليئة بالكلمات الغريبة، واليوم معنا كلمة جحز أو كحز وتعني ابتعد قليلا. نقول جحز شويا ريح داك، بمعنى تنحى أو ابتعد قليلا لأجلس بجانبك. أصل الكلمة غير معروف، فهل تعرفون أصلها؟ شاركونا في التعليقات بكلمات بنفس المعنى.